عبد القادر يا ابو علي مدهق الحال على الياضه ويحلي ابو علي مسيدي روف علي يا عبد القادر يا ابو علي مدهق الحال على الياضه ويحلي يا ابو علي مسيدي روف علي يا سيدي الهواري يدير مجهودك وتعذابك ولا ترى اجر قدامك خذيه مكدير مزيا وعبد القادر يا ابو علي مدهق الحل عليه يا قاضي ويحيلي يا ابو علي مسيدي روح عبد القادر يا ابو علي مدهق الحل عليه يا قاضي ويحيلي يا ابو علي مسيدي روح عليه يا سيدي ابو مدين انا في عرضك مأمان Merci à tous d'avoir regardé cette vidéo. Si vous voulez vous abonner à la chaîne, cliquez ici. Et si vous voulez plus de vidéos, cliquez là. On reste connectés. À plus tard.